عشان تبقوا عارفين كورس التخسيس بتاعنا عباره عن ايه. عباره عن 3 منتجات. ده منتج منهم اسمه صوفي ال. ده شاي مترخص من وزاره الصحه. ويعني ايه مترخص من وزاره الصحه؟ يعني امن، يعني وزاره الصحه مش هتديك حاجه بتضر. ده واحد. 2 فعال. يعني ايه فعال؟ يعني بيجيب نتيجه. ما انا رايح ارخص شاي بقول يا جماعه عشان يخفف الوزن، مش معقول ما بيخففش الوزن ويدوني ترخيص. يبقى تاني حاجه ان الشاي ده امن، الشاي ده فعال بما انه مترخص من وزاره الصحه، الشاي ده ليس له اي اثار جانبيه. يبقى الشاي اللي انتوا شايفينه قدامي ده اللي هو شاي صوفي ال، ده بيخسس الجسم كله. بيخسس قد ايه؟ عشان ما نفضلش نتكلم زي بتوع القنوات واي كلام بيتقال. ده عباره عن مجموعه من الاعشاب الطبيه، الاعشاب الطبيعيه، الاعشاب اللي بتخسس. بيعمل ايه؟ هو شكله عامل ازاي الاول من جوه؟ من اول حاجه عايز اقول لك اهو مترخص من وزاره الصحه اهو. ده رقم الترخيص بتاعه بعد اذن المخرج الجميل. ده رقم مرخص من وزاره الصحه. ده واحد. 2 ده شكل الكيس من جوه، التي باج اهو. ده الشاي اهو. طلعت واحد منه اهو كده، واحد اهو. نرجع نقفله تاني بس عشان لو قفلنا العلبه يبقى ايه اهو. ده التي باج بتاعه. يبقى ده الشاي الاولاني في الكورس بتاعنا. ده شاي الصوفي اهو. ده التي باج بتاعنا اهو. اهو بصوا يا جماعه، دي فتله اهي. هو عباره ايه عشان بس الناس اللي هتفضل اهو. حلو كده. ده الشاي، ده الشاي بتاعنا. عباره عن ايه الشاي ده يا جماعه؟ ده عباره عن مجموعه اعشاب. اول حاجه عشب بيسد النفس. يعني حضرتك لما تيجي تاكل هتاخده قبل الاكل بنص ساعه، لما تيجي تاكل هتسد نفسك. 2 عشب بيمنع امتصاص الدهون. يعني لما حضرتك تاكل وفي دهون عندك مش هتمتص، هتنزل في البراز او في البول. 3 ما بيخليكش وشك يشحب. في واحده تخس تلاقي وشها شحب، لا ده ما بيعملش كده. 4 بيذيب الدهون. يعني انا عندي 4 حاجات مهمين جدا في هذا الشاي المحترم ده. اول حاجه عشب بيسد النفس، 2 بيمنع امتصاص الدهون، 3 بيدوب الدهون، 4 بيخليش وشك يبقى شاحب او تكرمش او يحصل المشاكل بتاع السايد افكت بتاع الشاي التخسيس. يبقى ده اول حاجه في الكورس بتاع التخسيس بتاعنا اللي هو شاي صوفي ال. تاني حاجه ودي حاجه برضو عملناها احنا وما اتعملتش يمكن بره كتير. ده نوع شاي تاني، ده صوفي دبل عشان البطن. يبقى ده تاني منتج عندنا في كورس التخسيس. احنا عندنا حاجه اسمها كورس التخسيس. كورس التخسيس ده هو ده الشاي الصوفي الكي او الصوفي دبل عشان خاطر البطن. ده مخصص لإذابة دهون البطن. ده شكل العبوه من جوه اهي. وادي شكل التي باج اهو برضو فتح بالشكل الصوره كده. عشان بس في ناس هتقول لك ايه اصل معمول تحت السلم وفوق السلم والكلام اللي انتوا بتسمعوه ده الخايب ده. اهو يا جماعه التي باج التاني اهو. ده بتاع الايه الصوفي دبل. وقلنا الصوفي دبل ده برضو النوع الثاني في الكورس بتاعنا. احنا عندنا الكورس بتاعنا 3 حاجات: شاي صوفي ال، وشاي صوفي دبل، وكريم عشان يخسس البطن. يبقى ده النوع الثاني من الشاي. وده عباره عن شاي تخسيس للبطن والارداف، للبطن والارداف يخسس مناطق. ده تاني نوع وبرضو عباره عن مجموعه اعشاب طبيعيه 100%. ثالث نوع الكريم. كريم ده يبقى كريم للبطن، بتدهني البطن او الارداف. الارداف بتدهني بيها وتلبسي الشورت الحراري، او البطن وتلف بيه الورق الاسترتش بتاع البطن. وده يبقى بيخسس على الاقل. هذا الكورس حضرتك هتاخديه وهتوزني نفسك النهارده وتاخديه لمده 30 يوم، هتخسي على الاقل من 5 ل 10 كيلو صدقا. هتخسي يعني هتخسي، مفيش كلام. ده كورس التخسيس بتاعنا اللي انا اتكلمت عليه. كورس التخسيس بتاعنا اللي انا اتكلمت عليه هنجيبه منين؟ من على الصفحه بتاعتنا اللي انا وريتها لكم، الدكتور سعيد حساسين نقاء الاعشاب شرطه دال سعيد حساسين، او هتجيبه عن طريق 16022 او من عن طريق الوكلاء اللي موجودين في التليفونات اللي عندنا. يبقى ده كورس التخسيس عباره عن 3 حاجات: شاي صوفي ال، وشاي صوفي دب، وكريم تخسيس البطن. دول كورس التخسيس. انا قلت اديكم عنه فكره مختصره. ده اللي بيخسس وبيجيب نتيجه بنسبه 100%. مترخصين كلهم من وزاره الصحه. وقلت تاني مترخصين من وزاره الصحه يعني امن، العشب امن او الشاي امن. تاني حاجه فعال بيجيب نتيجه. تالت حاجه ليس له اي اثار جانبيه، ما بيضرش لا اللي عنده السكر ولا اللي عنده الضغط، بل بالعكس بيعالج. طعمه حلو، تقدر تشربيه قبل الاكل وبعد الاكل. النوع الازرق قبل الاكل والنوع الاخضر بعد الاكل. وده بيجيب نتيجه بنسبه 100% وهتخس ان شاء الله. يعني هتخس.